ولكن هو حقق. دابا خصني انا مازال نحقق. انت وحنا. انا اللي نقول لك السي علي باش نجيك حقيقيين، انا مازال ندير ماتش واحد نسالي la carrière، بقى لي واحد فين غنحاولوا المغرب، ما كرهتش المغرب. لا ما تقولهاش. اخر ماتش. قول والله. والله العظيم ما نحبس. ويلي. قلت لك غنشوكيك اليوم. لا وتي الله. لا صافي ماتش الاخر. قول والله. والله العظيم. Exclusif. اخر ماتش اللي غادي ندير في حياتي. يمكن خبر exclusif ولكن كيضر شويه. انا عندي 30 عام، 30 عام ودوز بزاف في les combats ودرت بزاف وزعما ال championnat du monde وزعما ما خلينا والو، ما في الرياضه ما خلينا والو. واحد خصو يحبس في واحد المرحله اللي زعما top، ما خصوش يكثر. 30 عام وعندنا بنيت عندها 3 سنين بغينا نكبروا حتى لحقه وطريقها، فهمتيني؟ صافي هذا هو la fin ديال بدر في ال carrière ديالو في ال boxe، وبقى لي ماتش واحد. فين؟ ما كرهناش المغرب. كيفاش ما كرهناش؟ حيت خصنا. شنو اللي خاص باش دير ماتش في المغرب؟ كيفاش ما كرهناش؟ وانت راه خصو يكون في المغرب، كيفاش ما كرهناش؟ المعاونه. شنو اللي خاص؟ المعاونه ماشي حتى ماديا، حيت حنا ما فلوس ما حتى علاقه، ما نجيوش باش نربحوا ولا باش نديروا، حنا غير المعاونه. يعاونونا الوزراء، يعاونونا الواليين ديال المدينه، يعاونوا اصحاب السطات، يعاونونا اصحاب البوليس، زعما هاد الناس كاملين. ما نظنش بان ما كاينش اللي غيعاونك في هذا الشيء. لا يقدر يعاونوك جوج وما يعاونوكش ثلاثه، فهمتيني؟ زعما هذا هو المغرب، وهذا هو ماشي غير المغرب، هادو الدولات كاملين، فهمتيني؟ كاين ال bureaucratie، الاوراق، السينياتورات، هادشي معروف. Mais هذا نداء للمسؤولين، نداء للوزاره. انا اللي ما كرهتش هو المغرب انا ما كنطلبش وما كنسولش، كتجيني صعيبه شويه. Mais pour هاد le match نطلبو. الماتش الاخر نطلبو. واش فكرتي مزيان بدر؟ Oui فكرت مزيان، سنين وانا كنفكر، عامين ولا 3 سنين وانا كنفكر. Oui هذا الماتش الاخر، اخر ماتش في حياتي. صافي بركه، وحيت عندي بزاف ديال les goals اللي بغيت نتكونسنطر عليهم، حوايج اخرين، فهمتيني؟ وبقات لي ماتش واحد هو الاخر، فين لعبتو ولكن هو الاخر. شحال الوقت؟ حيت الا قلتي بدر، الا دابا العالم غادي يسمع، حنا غنديروا في ال web TV ديال راديو مارس. ما قلتها حتى واحد، قلتها لواحد 30 مليون. L'entraîneur ديالي هو اللي قلت لا، l'entraîneur هضرت معاه هذيك جوج سيمانات، جلست معاه. هضرتي مع المدرب؟ قلت لي مايك، قلت لي صافي عييت، قلت لي اخر ماتش ساليت. وقال لي بدر هضرت معاك بزاف المرات على هذه القضيه، ولكن هذه المره ثقت بك، شفت في عينك وحسيت بك. قالت لي بدر بارك عليك، حتى هو قال لي بارك. بارك عليك. الماتش الاخر غيكون في المغرب. باذن الله. يا ربي غيكون في المغرب. باذن الله، باذن الله. انا كما قلت لك انا ما كرهت زعما ما كرهت. الحلم. ما كرهت زعما سيدنا يرضى علينا في هذا الماتش وصافي. يا ربي يعني. اخر حاجه اللي نطلب من عمري ما طلبت شي حاجه من عنده، وما عمري ما نطلب شي حاجه من عنده ان شاء الله. اللي كنطلب هو يرضى علينا، غير يقول لك بدر الله يرضى عليك في هذا ال combat في المغرب، هادشي اللي كنطلب منه، زعما ما نطلبش شي حاجه اخرى غير يرضى علينا. صح حاجه اخرى ما بغيتهاش، ما بغيت منه لا فلوس، ما بغينا لا هادي، ما بغيت والو، كلشي من عنده. انا الحاجه اللي بغيت من عنده هو سيدنا يرضى عليا، يقول يا بدر الله يرضى عليك، سير هذا الماتش الله يرضى عليك، هادشي اللي بغيت من عنده، شي حاجه اخرى ما بغيتهاش. يمكن غادي ناخذ غير فاصل لان يمكن بدر تاثر شويه. طلب لصاحب الجلاله الله ينصرو الله يخليه لينا يرضى على بدر ويحقق ليه الامنيه انه يلعب في المغرب ويهز ال drapeau، هز ال drapeau في العالم كله وبغى يهز ال drapeau في بلاده، وهذا طلب لصاحب الجلاله والشعب المغربي، يا ربي يحققوا لينا كاملين. غناخذ غير فاصل مستمعينا الكرام، باغي ونوصل.